السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنشوفو ان شاء الله les étapes اخرين جداد. غنشوفو كيفاش نكريو les charges، les achats ديالنا، كيفاش نصاوبو les journaux ديالنا. Structure كنا شفنا plan comptable، structure شفنا les plans tiers، structure شفنا les codes journaux. دابا غنديرو ندوزو les écritures ديالنا. فين غنمشيو؟ غنديرو traitement journaux de saisie. يعطينا هنا les journaux، عندي الكود باش يتريو عندنا. يعني هاد les journaux déjà كريناهم حنا في les codes journaux، الجورنالات اللي عندنا les journaux كلهم من شهر 1 حتى لشهر 12، les achats من شهر 1 حتى لشهر 12، la banque، ال vente، la caisse، اي journal عندنا من شهر 1 حتى لشهر 12. مثلا حنا جات عندنا واحد la facture، جاتنا la facture اللي فيها شهر 3، شرينا في شهر 3. غنمشي l'achat ديال مارس، double clic، هذا voilà ال journal ديال شهر 3، journal achat de marchandises mois mars 2013. غنشوف la date اللي جاتنا فيها la facture في le mois mars، جاتنا في le 12 مثلا، جاتنا في شهر 12، في نهار 12. نمشي بال tabulation، طبعا تمشي بال tabulation توصل numéro de compte. ال compte ديال l'achat marchandises هو 61 11 00. Tabulation، هنا غندير facture numéro، مثلا facture numéro 123، fournisseur، وندير اول fournisseur عندي انا اللي هو مثلا سيما بوا، اللي انا هاد ال fournisseur عندي درت ليه la création ديالو في plan tiers. Tabulation، غندير مثلا l'achat 100 درهم، 100 درهم، تندير entrée باش يعطيني deuxième ligne. Deuxième ligne شنو تكون فيه؟ TVA اللي هي 34 55 20 20. Tabulation، tabulation عطاني crédit، non، غنديرها في ال débit وغندير TVA اللي هي 20 درهم. Entrée، ماشي ب tabulation. غندير دابا دوزت l'achat، دوزت TVA، غندوز دابا ال fournisseur اللي هو 44 11 000 1. هاد ال fournisseur اللي هو سيمابو، غندير tabulation، voilà كتبات ليا سيمابو، تحسبات ليا هنا في الكريدي 120 درهم. Entrée، باش نبقى ندوز les factures ديالي بهذا الشكل هذا. بالنسبة هذه بالنسبة l'achat، الا بغيت ندوز نسد صافي، ما تنديرش enregistrer، نمشي ندوز l'opération de vente. Voilà، انا سديت شي journal تولي فيه هاد العلامه. هاد العلامة تعني ليا ان هاد ال journal هذا راه فيه écriture، يعني دوزت فيه واحد l'opération. جاتني ال vente في شهر 5، غنمشي لل vente، نهبط تمشي لل vente، les journaux ديال ال vente، voilà، ونمشي لشهر 5 اللي هو ماي. Voilà، ها ماي شهر 5، ندير double clic، نكبر ال journal ديالي. ال vente مثلا جات في نهار 4، بعنا في شهر 4، la facture فيها نهار 4، ندير 4، نمشي لل tabulation، غندوز compte ديال ال vente marchandises 71 11 00. Tabulation، نجي عاوتاني ندير facture numéro، وغندير numéro facture 34. دابا هنا client كيا اللي déjà انا درت ليه l'écriture ديالو، client كليا. Tabulation، غيحطني هو في الكريدي، غندير مثلا 200 درهم. Entrée، يعطيني deuxième ligne. غنمشي نفس le jour، tabulation، tabulation، غندير TVA facturée 44 55 00 20. Tabulation، نفس اللي تبقى. Tabulation، tabulation، crédit غندير 40. Entrée باش يهبط ال ligne. دابا عطوني ال ligne ديال client. Tabulation، tabulation، ندير هنا client اللي هو 34 21 000 1. Tabulation، voilà عطاتني كيا، عطاني 240 في ال débit، ندير entrée. دابا عندي vente، TVA facturée، client، هكا تيدوز ال vente ديالنا. نشوفو حنا الا كان عندي شي achat وال compte ما داخلش عندي في plan comptable، يعني نقدر ندوز directement انا les opérations ديالي وال compte واخا ما داخلش عندي في plan comptable، كندخلو من ال journal. مثلا نمشي لجون في avril، l'achat ديال افريل، ندير مثلا. مثلا ال compte ديال achat matières premières، شرينا مواد اوليه، ندير la date مثلا le 15، le jour le 15، tabulation. غندير compte هنا اللي هو 61 21 1 3 0 باش نكمل 21 3 0 4 0 باش نكمل ال compte ديالي فيه 8 ديال الارقام. ندير tabulation، voilà، خصها تخرج هاد ال fenêtre، c'est-à-dire هاد ال compte هذا راه ما عنديش في plan comptable. يقول لي créer، غندير un clic على créer، يعطيني هاد ال fenêtre اخرى. كتب هنا achat matières premières مثلا، وغنحيد هاد saisie analytique وغنسد. voilà، دابا كاين tabulation. وغندير عاوتاني هادي facture numéro 34، fournisseur، وغندير le nom de fournisseur. مثلا هاد ال fournisseur هذا كنت هو ما كريتوش، عندي fournisseur مثلا حاتم، حاتم، tabulation، وندير 300، 300 درهم، entrée، ندوز TVA 34 55 20 20، TVA récupérable sur charges 20%. نجي ندير 60، entrée. دابا خصني يكون عندي ال fournisseur حاتم، خصني نكريي fournisseur وال client. ماشي تكرياوش بهاد الطريقة ديال من ال journal، خاصني هو نبدا نمشي structure، plan tiers، خصني نبدا نكريي plan tiers. Clic en droite، ajouter un nouvel élément، ونجي هنا ندير client، وغندير هنا حاتم، هنا غندير société حاتم، cliquer هنا. هنا غنعطيه ال compte ديالو اللي هو 34 21 000 2، حيت déjà عندي واحد كنت كريتو اللي سميتو كيا، اللي عطيتو 34 21 000 1. دابا نعطيه 34 21 000 2. ال message نقول oui، message هذا oui، وغندير lettrage automatique، saisie compte ونسد. Voilà، ها هو دابا عندي. غنكمل في ال journal ديالي، نمشي ل tabulation وندير compte. انا كرييت client لكن حاتم فهو fournisseur، غلطت في هذه المسالة هذه. شنو غندير؟ غنرجع structure، ندير plan tiers ونمشي لحاتم، double clic، ما عنديش كاين modifier. اذا شنو غندير؟ غنسوبريمي حاتم حيت هو خصني نديرو انا fournisseur. Clic en droite، ajouter nouvel élément، نعاود les étapes ديالي وندير هنا fournisseur وندير هنا حاتم، هنا غندير société حاتم، نفس création، cliquer الخرج، هنا غندير 44 11 000 3، حيت déjà عندي جوج ديال les fournisseurs، هذا حاتم غيكون عندي هو الثالث. سد، دير oui، lettrage automatique، saisie compte tiers، نفس المسألة عادية تبقى تكرر. صافي، دابا غندير 44 11 000 3، tabulation. Voilà، كتبات حاتم وعطاني هنا 360، ندير entrée. دابا حنا شفنا كيفاش ندوزو l'achat، كيفاش ندوزو ال vente، des comptes déjà créés و des comptes اللي كريناهم جداد في وسط ال journal ديالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.